جبت معي هاي حمامة السلام. هاي رمز إلي ولعبد العزيز ولسوريا. نحن من دعاة السلام دائما وأبدا، وأنا من يوم لبسني إياها ما نقامت من رقبتي. بتعني لي رمز من رموز السلام غيبوه، بس أنا رح ضل حامل رسالته قد ما بقدر. مو بس رسالته، رسالة كل إنسان بيؤمن بالسلام، بس بالسلام اللي مبني على كرامة الإنسان وعلى حقوق الإنسان، مو يدعسونا ويقولوا بدنا السلام. أكيد ما رح وافق على هذا السلام. نبلش من الأول. أوكي. كون ابتدأنا بأبي، أبي الله يرحمه كان ملاك أراضي. كنت بالصف الرابع، يعني يا دوبني هيك شوي كبيرة. أبي بده يروح على ضيعة، بدهم يجنوا المحصول تبع الأرض، وأنا كنت حب الركبة على الفرس، على الخيول كتير، لأنه كان عنا هذا الفرس الأصيل. فعلقت على أبي إنه أنا بدي روح معه، فركبني وراه ورحنا على الضيعة اللي بده يروح عليها. نزل الوالد من على الفرس، فبقيت أنا وصار ينادي لحدا من اللي بيشتغلوا بالأرض إنه تعال نزل فدوى مننا. فأنا بتصوري من وقتها احتجيت إنه ليش هو يجي ينزلني، ليه مو أنت تنزلني؟ يمكن من وقتها حسيت إنه ظلم العالم كتير ما كنت حبه. بعد يعني هذا الحكي اللي عم قل لك اياه، كنت بلشت تصير بالإعدادي، فبلشت مطالعاتي هيك تقوى، يعني صرت أقرأ كتب سياسية، كتب درست أنا وأخي عدنان اللي هلأ بدنا نحكي شوي عنه لأنه له قصة وحكاية معي. بالسبعينات لما انعمل الانقلاب بحافظ الأسد، عمل الانقلاب، استلم رئاسة الدولة بسوريا، فكنا بالمدرسة نحن بلشنا نطلع مظاهرات ضده. أنا وعدنان طلعنا مظاهرات ضد حافظ الأسد، وبلشت الشرطة العسكرية تجي تلاحقنا وتضربنا وإلى آخره. هاي الحكي بالمرحلة الإعدادية. وبعد منا بلش يتشكل هيك وعي السياسي، بلشت انخرط مع الناس بالمجتمع، شوف قديش فيه ظلم، قديش فيه، خاصة بعد ما صارت الحركة التصحيحية وصارت الاشياء هيك واضحة بالنسبة لإلي. يعني صار فيه فساد، صار فيه محسوبيات،
كانت بالنسبة إلي أنا هيك كتير صعب علي يعني. آه بعدين انتقلت على دمشق، توفى والدي. آه سكننا بدمشق أنا والوالدة. خرطت بحزب العمل الشيوعي. آه حزب العمل الشيوعي اللي هو حزب سري. بالأصل هو كل الحركات السياسية كانت بسوريا مو مسموح فيها أبدا أبدا. هو حافظ الأسد، هاي الحقبة اللي مرقنا فيها كلياتها فعلا ما سمح لأي حدا حتى مجرد التعبير عن الرأي. كيف ما سمح بالقمع اللي كان يقمعه للناس اللي تعبر عن رأيها. فالعالم تخاف، تحس إنه إيه، أنا إذا بدي أحكي أو أنا بدي أعبر عن رأيي إنه أنا بدي أخسر حياتي أو أخسر أولادي أو إلى آخره. فكان مسيطر عامل الخوف على الناس. يعني كتير قلال بهديك الفترة يلي كانوا يقولوا لا لهاي الحكومة أو لهذا النظام، وطبعا اندفع أثمان كتير غالية على مدى 20 أو 30 سنة من القمع المتواصل. أنا وعبد العزيز انسجنا بال92. عبد العزيز انسجن بالشهر الثاني ال92. أنا ب11/3/92 انسجنت. هو ضل 14 سنة، أنا ضليت سنتين تماما. ومثل ما قلت لك نتيجة نشاطنا بحزب سياسي محظور اسمه حزب العمل الشيوعي فقط لا غير. المفارقة الغريبة والعجيبة اللي عدنان اللي هلا عم بحكي لك عنه انه كنا نطلع مظاهرات ضد حافظ الأسد بانقلابه، هو اللي اعتقلني، لأنه كان رئيس فرع تحقيق الأمن السياسي بسوريا. نعم، اعتقلني، ورغم انه بيعرف اولادي لحالهم واطفال وكل هذا الحكي. ضليت سنتين بالمعتقل، 1 وشهرين بالفرع يعني تحت الأرض. يعني الحياة اللي عشتها خلال 1 وشهرين شيء فظيعة يعني. 1 وشهرين أنا بقيانة بنفس الثياب اللي فتت فيها على السجن، ما تغيرت ثيابي. بعد منا طلعت على سجن دوما. بالسجن ضليت 8 أشهر. اللي هو هذا السجن تابع لأخي عدنان، يعني أخي هو اللي رئيسه لهذا السجن. في شغلة كتير كانت هيك استفزتني بطريقة استثنائية. يوم اللي وصلت على سجن دوما بيجي مدير مكتبه لأخي عدنان على السجن بيزورني. زيارات بعد الظهر عادة ممنوعة يعني، وإنه أول يوم أنا بوصل فيه تجيني زيارة، فهذا شيء. فتفاجأت إنه مدير مكتبه اللي جاي يزورني. قلت معقول بعتلي تياب ولا أغراض ولا هيك؟ صرت فكر بيني وبين حالي. بيطلع إنه بعته لعندي مشان يقول لي إنه لا تقولي إنك أخته لعدنان محمود، لا كان عقيد، لا تقولي إنك أخته. من قدر ما هيك كانت الصدمة لإلي. يمكن البنات بيعرفوا كان سجن دوما هيك غرف ومفتوح على بعضه. وقفت بباحة السجن وصرخت بالصوت العالي: يا بنات، أنا فدوى محمود أخته لعدنان محمود مدير هذا السجن.
هاي كانت ردة فعلي، لأنه ما قدرت أتحمل الموقف، ما قدرت أبدا أبدا. بعدين ضليت 8 أشهر بسجن دوما، طلعت قيد محاكمة. فهيك هي أيام حافظ الأسد، هاي المنظومة اللي كانت أيام حافظ الأسد. بس ليكي رغم كل هذا الشيء، رغم كل هذا الظلم وكل هذا القهر اللي كنا عايشينه، نحن ناس منحب سوريا. بعمرنا ما تعاملنا مع سوريا على أساس إنه نحن هاي البلد بلدنا، نشتغل لبناء لهاي البلد، لبناء الإنسان بهاي البلد. نحن بالنسبة إلنا كنا عم نحارب هذا الظلم، هذا القهر اللي عم يتمارس على العالم، على الناس، على البشر. هذا الشيء اللي كنا نحن عم نحاربه، عم ننادي بكرامة الإنسان، بحريته، يكون حر إنه هو يعبر عن رأيه، يعبر عن مبادئه، إذا شاف الغلط يعبر عنه، يحكي عنه. طيب أنا ما بقدر أشوف غلطه اسكت يعني. إذا حكيتي عن الغلط فأنتِ مدانة، لأنه هن شريكين بالأغلاط اللي كانت تصير. فمشان هيك إنه دائما إحنا مثل ما بيقولوا نوقف هيك مجابهة مع هذا النظام أو مع هاي الحكومة، بغض النظر كانوا بالسلطة ولا كانوا صغار ولا كبار. أنا بالنسبة لي أي حدا فاسد وأي حدا بيظلم الناس، أنا كفدوى أنا بدي وقف بوشه بأي طريقة بأي شكل، ما بعرف، بس كنت وقف يعني. بالنسبة لنا نحن كناس اشتغلت بالحقل السياسي، كتير عطتنا قوة رغم كل القهر وكل المرار اللي عشناه، بس فعلا عطتنا القوة، عطتنا الصلابة. يعني أنا مثلا كنت أقول له لرفقاتي إنه يا شباب، أنا إذا بدخل على السجن بدي أجيبكم كلياتكم، بعترف عليكم كلياتكم. أنا ما بتحمل آكل كف. ولا بتحمل إني نام بالزنزانة، هاي الزنزانة الفظيعة يعني. والله بجيبكم كلياتكم على الفرع. بس عند الإنسان قدرة هائلة، قدرة فظيعة للصمود. قديه عنده قدرة ليتحمل، بس هذا الإنسان اللي بده يكون مآمن بالشي اللي بده يعمله أو الشي اللي عم يساويه. يعني أنا ما خلوا شي، وما حتى هددوني بولادي. يعني أنا رئيس شعبة الأمن السياسي اللي هو رئيسه الأخي عدنان قال لي أنت عندك أولاد 2 بجيبهم بذبحلك إياهم على رجلك. والله بالحرف هيك قال، بجيبهم بذبحلك إياهم على رجلك إذا ما بتعترفي على رفقاتك لحتى نجيبهم. قلت له إيه، ما رح أعترف عليهم ولا رح أجيبهم، وجيبهم لأولادي يذبحهم، مو شي غريب عليكم يعني. هذا كان هي كانت المفاوضات. لك صديقتي، يعني بتصور هو هذا كان أكبر حلم لنا، إنه ممكن يصير التغيير بسوريا. هذا الحلم اللي كنا نحن عم نشتغل عليه من زمان يعني. فلما طلع الحراك بسوريا، كان دورنا نحن، أنا بالنسبة لي هو دوره كان مع ناس سياسيين ويلتقي مع وفود أنا كان دوري التقي مع الشباب والصبايا الصغار للوعي، لنقعد نوعيهم. وكان منهم ابني ماهر، نعمل جلسات هيك مطولة نحكي لهم إنه ليش كتير ضروري سلمية الثورة. هذا الشيء اللي كنت دائما وأبدا اشتغل عليها أنا، بالإضافة لعبد العزيز مسؤولياته أحيانا يجي يشاركنا بهاي أحيانا يجتمع له شي 15 شاب 20 شاب وصبية، ونقعد هيك على هاي لأنه نتيجة القحط السياسي بسوريا هذا الجيل حرام طلع ما عنده شيء،
لأنه لا في إنترنت متاح، لا في كتب. مين بيسترجي كان يشتري كتب سياسية؟ مين بيشتري؟ ما حدا، لأنه نتيجة القمع اللي كان عامله حافظ الأسد فتوارث، ففي تجهيل سياسي بالمطلق. لما اجت الحراك واجت الثورة، أخيته كل العالم بدها هيك تعبر عن رأيها، يعني في كبت، في قمع من جواتها، بس بدها تطلع تعبر عن رأيها. بس هذا التعبير عن الرأي بدك تكوني مدبلجتيه، يعني حاططي له هيك إطار لحتى ينجح، وإلا بتصير حالة فوضى. للأسف قديش نجحنا ما بعرف، بس يمكن إلى حد ما قدرنا مع وسط معين قدرنا ننجح. يعني فيه مجموعة من الشباب كانت هيك تشتغل بشكل كتير كتير عالي المستوى بالحراك، يعني كانوا ضد حمل سلاح. 6 أشهر ما كان في حمل سلاح أبدا أبدا، نهائيا العالم ما كانت تحمل سلاح. الحادثة اللي بعد منها أو بلشت هيك تاخد منحى السلاح، صار في حادثة، هجموا على مكتب للأمن بجسر الشغور، فيومتها قتلوا كتيبة من هدول الأمن. يعني أنا بتذكر عبد العزيز قاعدين الصبح هيك صاروا عيونه ينزلوا دموع، قال لي فدوى راحت الثورة لمحل تاني، راحت لمحل التسليح، ضاع أملنا، ضاع هدفنا. والله هلأ بتذكر هاي الكلمة، لأنه جيلنا نحن عزيزتي، يعني نحن بنعرف بنيته لهذا النظام، بنعرف قديش هو شرس، أو قديش ممكن يضحي بكل الشعب السوري مقابل هو يبقى بهاي السلطة. فمشان هيك كنا خايفين نحن على الثورة، كنا خايفين على هدول الشباب الصغار ينخرطوا بالسلاح، ولكن نتائجها شو هي؟ للأسف تشردت العالم وانقتلت واعتقلت حمل بإيدي نص روحي ونص القلب تبعي، اللي هو ماهر ابني، وعبد العزيز رفيقي وحبيب قلبي، اللي من 20/9 2012. وأنا يمكن هلا حاملة صورتهم هيك، بس هو أنا حاملتهم بقلبي وين ما رحت وين ما كنت. عبد العزيز وماهر ما كانوا عم يعملوا شي غير لبناء السلام. بس سوريا تستحق، والسلام بسوريا يستحق، مهما ضحينا ومهما قدمنا من تضحيات. إذا بيصير السلام بسوريا احنا موافقين عليه. لا أقلك إيش صار. عبد العزيز من يوم بلشت مثل ما قلت لك، هو كان يشتغل لحل سياسي سلمي لسوريا. أنشأ هيئة التنسيق الوطنية اللي بتضم معظم الأحزاب اللي بتؤمن بالحل السياسي السلمي لسوريا. كان هو المسؤول العلاقات الخارجية، بحيث أنه هو يتواصل مع كل الدول. يعني هذا الحكي هو بيحكي بال2012، بالك يمكن إذا هلأ بيعرف شو صار ما بعرف شو بده يكون صار فيه. يعني فكان ينشط على هذا الأساس إعلاميا، على قنوات التلفزيون، بلقاءاته بالمسؤولين. كان يسافر، يعني عملوا مؤتمر القاهرة اللي كان فيه كمان تجميع لقوى وطنية.
اجوا بعض الناس المتطرفين يلي بدهم حمل سلاح، ضربوه بالبيض لعبد العزيز لأنه عم يحكي عن الحل السياسي السلمي بسوريا. النظام أو السلطة بسوريا هذا الصوت اللي بخوفها، مو صوت السلاح. صوت السلاح بيقدر يسيطر عليه، إنه هذا إرهابي بحطه بالسجن بتهمة الإرهاب. بس واحد مثل عبد العزيز شو يعني قدام العالم هيك كنا إنه شو بده يقول له؟ إنه حامل سلاح؟ ما أنت هو عبد العزيز بيدعي لعدم حمل السلاح. بس هذا الصوت كتير بيأثر عليه، لأنه كتير بيعمل هيك تجاذب من العالم بتميل لعملية السلام. كان بوفد مع هيئة التنسيق بالصين، كان عنده لقاء مع وزير الخارجية الصيني، مشان مثل ما عم قل لك عم يحكوا يتباحثوا بالحل السياسي بسوريا. هو راجع من الصين أنا بتذكر كيف هلا بدي أحكي لك الحادثة. من مطار دبي حاكاني التليفون، قال لي فدوى ابعتي لي حدا من الشباب يلاقيني على المطار يجيبني من المطار، لأنه السيارة تبع هيئة التنسيق مليانة، فبعتي لي حدا يجيبني. كان المطار بهديك الأيام كله المخابرات الجوية والأمن العسكري، كلياته طريق المطار كلياته مخابرات. فحكيت مع ماهر كان بيشتغل بشركة سيارات، قلت له ماما بتقدر تروح تجيب عمو هيك؟ قال لي ايه. قلت له طيب استناني انا بيجي بروح معك. انا كنت بصحنايا هو الشام بدمشق يعني بالمدينة، انا بروح معك. قال لي لا ماما ليش بدك حضري لنا الغداء لبينما جيبوا واجي يعني بس من المطار بتكوني انت مجهزتي لنا الغداء. قلت له طيب. طلع ماهر على المطار بعد شي نص ساعة، شغل بالي، حكيت مع ماهر قلت له ماما طولتوا شو؟ قال لي ماما عمو بالهجرة بالجوازات كأنه في إشكالية يعني مشان الجواز ومشان مدري شو. قلت له أوكي بس يطلع خبروني. قال لي ماشي. ما بتصدق أقل من 10 دقايق حسيت إنه أنا بقى أقدر أتحمل، بدي أرجع أحكي. رجعت حكيت مع ماهر. عبد العزيز كان قايل لي إنه تليفونه خالص شحن تبعه، إذا دقيت له ما يشغل بالي، فأحكي مع ماهر إذا طلع ماهر. فحكيت مع ماهر قال لي ماما هلأ طلع عمو من المطار من الجوازات وعم نركب بالسيارة. قلت ارتحت. كان هذا الحكي 5:50، 5:10، قلب الأم أو قلب المحب ما بعرف شو بدك تسميه. ما رجعت دقيت تليفون ماهر بسكر خارج التغطية. حكيت مع الشباب اللي كانوا معهم كانوا واصلين على بيوتهم، الشباب هدنك لما خبروني انه واصلين على بيوتهم قلت خلاص معناها الشباب اعتقلوا. ايه كانت هي اللحظة كتير قاسية وكتير صعبة. ضليت متأملة انه ما بدي صدق انه هن معتقلين. ومن يومتها بلشت فدوى بالحراك تبعها. ما هديت. اذا بقول لك هديت، لا والله ما هديت ولا بعرف الهدوء بيوم من الايام.
ما خليت طريقة، بس بدي أعرف خبر، أعرف شيء، وينهم، وين موجودين. ضليت بسوريا لآخر 2013. بلشت المضايقات الأمنية على التليفون. نزلت على لبنان على أساس إنه بقعد الفترة أنا وابني، وبعدين هو بيروح بيلاقي شغله، وأنا برجع لسوريا على أساس إنه أنا راجعة على سوريا يعني. أنا بيتي اللي كنت ساكنة فيه أنا وعبد العزيز، إجا شاب من الشباب اللي كنا نحن وياهم هيك، قال لي خالته أنا محتاج البيت، فيني أسكن فيه؟ قلت له أكيد فيك تسكن فيه يعني، أكيد يعني. فإجا سكن بالبيت هو وزوجته. بعد شي 15 يوم 20 يوم بسمع إنه اعتقل هذا الشاب. هو ما له نشاط سياسي، ما أبدا ما قولي بعد 5 أيام أنا كنت ضابة شنطايتي وراجعة على سوريا. تحكي مرته معي، عم قلها خالته بشوفك أنا بسوريا، لا تحكي على التليفون يعني. قالت لي وين بدك ترجعي على سوريا خالته؟ هو اعتقل بسببك أنت، ما سألوه ولا سؤال عنه، هو كل الأسئلة عنك أنت يعني. فوين بدك ترجعي أنت على سوريا؟ ما بتقدري ترجعي على سوريا يعني، من الحدود على الاعتقال. بقيت ببيروت. طبعا ببيروت بلشت أعمل وقفات وبلشت أعمل مظاهرات وإجماع العالم، ووقفت مظاهرة قدام السفارة الروسية، وقفت قدام اليونسكو، ما خليت محل موقف فيه. رفعت الصور وجمع العالم ونطالب بالمعتقلين. بال 2013 لل 2015 كانت موجة النزوح من سوريا ينزلوا وين؟ على لبنان، انه هذا المنفذ، وبعدين بيتفرقوا يعني اللي بيصح له يطلع برات لبنان. فهاي الفترة أنا كنت أخذ بيت هنيك بال 2013 لل 2015. أي حدا بده بيت، أي حدا ما عنده محل ينام فيه، أي حدا نعمل اجتماعات، نعمل لقاءات كلياتها ببيتي. بشهر الخامس قاعدة بالبيت هيك بعد الظهر، بيندق الباب، خبط خبط خبط، بيتي طابق سادس. بفتح الباب لا توشة عسكر واقفين على هالباب. فتحت له خير إن شاء الله، شوفي أنا فوت نفتش البيت. واللي أرجاني كان يومتها نقيب من مخابرات الجيش اللبناني، بس جاي بشي 20-25 عنصر معه، كأنه جاي يقبض على خلية إرهابية يعني. فاتوا على هالبيت ما خلوا غرض على غرض، هيك نكش نكش نكش، وأنا واقفة هيك بتفرج عليهم، مع إنه بخزانة من الخزانات وراء الحزب تبعي يعني جايبتهم معي متروسة الخزانة فيهم، لك ما شافوهم ولا طلعوا فيهم، وأنا واقفة عم بطلع فيهم هيك بعد ما خلصوا نكش هالبيت كلياته. قلت له بس بدي أسألكم سؤال، على شو بتدوروا؟ شو اللي بدكم إياه؟ يعني سلاح؟ شكل حدا بيحوي سلاح؟ هاي أول شي. الشغلة الثانية يعني قلوا لي لساعدكم أنا شو اللي بدكم إياه عن جد. طيب مين بده يرتب لي البيت هلا؟ والله طيب مين بده يرتب لي هالبيت هلا أنا اللي نكشته؟ فتعاملوا هيك بطريقة كتير، وضلوا أسبوع إني حاطين سيارة قدام البيت
لدرجة أي حدا بده يطلع لعندي ياخدوا هويته. فبلشت المضايقات بشكل كتير. كان في صبية بالسفارة الألمانية الله يذكرها بالخير، صديقتي يعني، سمعت وإجت لعندي يومتها المساء قالت لي فدوى خلص ما بقى إلك مكان هون يعني. أنا برأيي تتركي البلد أحسن ما يصير عليك إشي تاني. إحنا هلا بدنا تشتغلي بمحل غير الاعتقال يعني. عملت لي هي الفيزا والوراق وقالت لي خلاص اطلعي على، كان هذا الحكي بالشهر السابع من 2015. بس كانت طلعتي من لبنان مثل طلعتي من سوريا، كتير كانت بتوجعني. أنا كنت حاسة إنه أنا كتير قريبة من سوريا، كتير بشوف عالم هيك، أي حدا بينزل من سوريا بشوفه أي حدا. أنا بألمانيا صار هيك مثل المنفى يعني. فمشان هيك كانت طلعتي من بيروت كتير صعب. وكنت حس حالي، أنا كنت فكرة إنه والله إذا بدي إجي ألمانيا شو بدي أشتغل بألمانيا، شو بدي أسوي بألمانيا، شو أي بس لا ولا يهمك. حقيقة يعني أول من اقترح علي هذا المشروع رفيقتها لبنته العادل، بنت أخي، هي بتشتغل بمنظمة اسمها سيريا كامبين. قالت لي عمام شو رأيك إنه هيك أنتي تقودي هاي المجموعة نساء، نعمل هيك لو مجموعة صغيرة الطالب، لأنه الناس بتخاف الطالب بمعتقلينا، فشو رأيك أنت هيك تشجعيهم وتعطيهم القوة والدفع؟ فورا أنا جاهزة. جمعتني ب4 صبايا من خلفيات مختلفة، لأن أي حدا عنده معتقل أو مختفي أهلا وسهلا. بدي أقول لك إنه ما فيه مسؤول له علاقة بقضية المعتقلين وما رحنا لعنده. ما في مناسبة غير وقفنا وحملنا صورنا، صور معتقلين. عملنا شيء اسمه باص الحرية. باص الحرية هو باص من باصات لندن الطابقين الأحمر اللي هي، علقنا عليه صور المعتقلين كلياتهم، ورحنا فيه على فرنسا، جينا فيه على ألمانيا، رحنا فيه على بروكسل، وهلأ عم نفكر ناخده على لاهاي، على هولندا قدام المحكمة، ومنوقف بالساحة مكان التجمع يعني، ومنطلع نحن السيدات منخاطب العالم ومين نحن وشو اللي بدنا اياه، وبتشوفي العالم قديش ممكن تجي توقف معنا. ليك يا ستي، يمكن من إيماني أنا بنت لا دينية، هي أول شغلة، بس إيماني بالقضية اللي أنا عم بشتغل أو اشتغلنا مشانه، إيماني بالإنسانية، إيماني بالإنسان بحد ذاته، بقيمة الإنسان. هذا الشيء اللي بخليني دائما وين ما رحت وشو ما صار بدي أشتغل لهذا الإنسان. أنا بالنسبة إلي الإنسان هو القيمة بحد ذاته. فهذا الشيء اللي بيعطيني القوة، بيعطيني الأمل. إيه يعني على بمدى التاريخ أو التاريخ كله الشعوب ممكن تنتكس أول مرة وتاني مرة يمكن، بس بالأخير بده يصير مسار لهذا الشعب.
اللي قال لا للظلم. بدي أعطي رسالة لجيل الشباب. يا شباب، السلاح فينا نحمله بأي وقت، بس السلام بده شغل ليصير. اشتغلوا على السلام، اشتغلوا لبناء السلام، مشان أولادكم، مشانكم، مشان الأجيال القادمة. خليها تنسى هذا التاريخ يلي عشناه، على الأقل نحن عشناه. أنا بتمنى أنتم ما تعيشوا. ابنوا السلام، أنتم جيلكم، أنتم هو اللي بده يبني السلام. أنا بزماني لما طلعت من السجن ما بنسى كلمة ماهر وأيهم. قالوا لي يا ماما كيف تركتينا ونحن بأمس الحاجة لإلك؟ قلت له ماما أنا تركتكم مشان ما بيوم من الأيام تعيشوا المعاناة اللي نحن عم نعيشها. لكن للأسف عاشوا. فأنا بقول إنه لربما في أجيال قادمة تنسى هاي الحياة اللي عشناها نحن وتبني سلام. يعني فكرة المسرح بحد ذاتها عن جد شغلة عجيبة بالنسبة لي كانت. احنا عندنا صديق بنشتغل سوا بهيك شيء له علاقة بقضايا المعتقلين. هو شاب تركي انسجن تصوري 21 سنة بسوريا. حكى قصته هيك، ففي مخرج سمع قصته وكان انه عم يفكر انه يعمل شيء عن قصص الاعتقال بس قصص حقيقية يعني. فالمهم حكى معه وعملوا أول مسرحية. فقال له إنه أنا جاي على بالي كمان يعني كمل. هذا المخرج قال له إذا بدك احكي مع فدوى. عن جد أحيانا هلا أنا أول فترة سرد القصة لأنه بتنكش لك الذاكرة اللي كتير قديمة أحيانا بتوجعك شوي، بس بترجعي بتتعافي. لأنه هذا الجرح اللي مو طيبان ساته هيك عم يضرب. لما بتحكي عنه بتعبري عنه ممكن هيك يبلش يريحك. يعني أنا مثلا قصة وفاة أمي بعد ما طلعت من المعتقل أنا كنت مخبيتها هيك جوا راسي. لما بحكيها هيك وبحكي كيف كان الموقف بيني وبين أخي قدام أمي وهي على فراش الموت، كتير كنت مخبيتها براسي أو بدماغي أو بالذاكرة اللي ما بدي إياها تطلع. أنا كل الوقت أمي ما زارتني على السجن، ما بتقدر تزورني على السجن، إنه كانت صعب عليها كتير. فكنت عم اشتغل لها جاكيت صوف بالسنارتين. فقلت لها لرفيقتي ما هيك، قلت لها يمكن أمي ما رح تقدر تلبسها ما رح تلحق تلبسها الجاكيت. قالت لي اصحك شو هالحكي؟ قلت لها يمكن كأنه عم يكذبوا علي إنه أمي فيها شي وما بدهم يقولوا لي يعني. يوم اللي طلعت من السجن أخي مو رئيس فرع اللي اعتقلني، فلازم امرق لعنده ووقع اوراق واجراءات وهاي القصص. يعني قال لي طيب قبل ما تروحي على بيتك وهي روحي شوفي امك بالمشفى. وصلت لهونيك على المشفى شي 50 حدا موجود، اهالينا وقرايبينا ورفقاته لعدنان.
بس شافوني صاروا يبكوا. أنا بوقتها قلت خلاص أمي ميتة معنا. تصوري كان صار لها 12 يوم بالكوما، غايبة عن الوعي. صرخت هيك باللي مفجوع بأمه، وبوست إيديها وبلشت أبكي. قام صحيت وفتحت عيونها، قالت لي فدوى اجيتي؟ قلت لا اجيت. وفعلا سهرت عندها كل الليل، ما رحت شفت ولادي بيومتها. الصبح كانت متوفية. يعني شفتها 12 ساعة. ايه فهي حادثة كنت هيك خبيتها جوا ما بدي احكيها. ايه بس حكيتها هيك وعلى المسرح بقوة، يعني ما احكي لك شغله ظريفه يا خلصك بالبكي على اخت البكي. والله بدك تسبيني قديش هلا قديش. ودواء. احكي لك عن هذا الشاب التركي الحادثه الفظيعه. انا بسمع عنه هذا الشاب اسمه رياض، انه انسجن 21 سنه ومدري شو. مرة كنا بهولندا عم نشتغل مشان مع المنظمات قضايا الاعتقال وهيك، فبيعرفوني عليه بيقولوا لي هذا رياض. قلت له اهلا رياض، الحمد لله على السلامة. وقاعدين شي 20 حدا يعني. فقاعدة قدامه انا قلت له لك رياض مين اللي عذبك بالسجن؟ لو بدي احكيها كلمة بذيئة ما في بالعادة يعني. قال لي لك في ضابط اخو شرموطة. اخطي هذا الزلمه يزعل عليه. قلت له مين هو هذا؟ شو اسمه هذا الضابط؟ قال لي اسمه عدنان محمود. انا فالشباب يا حرام كلياتهم هيك وانا عم اضحك هيك. قال لهم شو بكون؟ ليش شو بكون؟ قالوا لك ما هو اخوها.